الو. شو كان شو؟ بدي هذا العب Fortnite، تبعت مشان العب. طبعا هلا مالي فاضي شوي، بس بدك تلعب هلا دغري؟ ايه هلا كنت عم صور ما. طيب يلا. 何？お前はもう死んでいる。 شو؟ ليش قال بدك تلعب؟ مصر خلاص؟ طيب. ما بقدر العب. طيب يلا شغلها الكمبيوتر الثاني وبتلعب. شو اللي اخذته؟ عارفني عارفني بالسيف أيها المتبارز. نعم. شو؟ هاي sniper. شو هذا ضرب جنبه؟ تحت مفتاح. قتلته. حلوة. احمي ابني ابني ابني، بتعرف تبني؟ بلا. هات medkit. شو كان مساوي ها؟ شكله عم يساوي glitch. I don't know. حاسس انه في حدا ورانا، ما بعرف. بس شجر ثلجي انت قدام. ليش؟ هو قال لك يلا روح كمل. وهذا الرجل الثلجي غليظ. الفكرة راحت. ايه؟ والله كنت ماما ما انتبهت له بنوب. لا ولا غير. انا اسلحتي بلشت تتطور شوي. شو عم تقول؟ اسلحتي بلشت تتطور شوي، انت اما انت مطورة. عندك تعال في واحد. 105. روح جيبه، روح اقتله انت. ليش؟ 105 جايب لك اياه، روح جيبه. اذا ما رح تقدر روح اقتله. لا انا وياك نروح ركض. بس zone كمان حتجي. روح روح جرب، فوت عليه، فوت عليه بال SMG. وال zone بلش تجي، فليش انت كمان تجي؟ انت جيت. هرب هرب. ما انتبهت له، انا هرب يعني. تركت لك اياه انا. وين راح؟ ما بعرف وين بده يروح، يكون هو. وقع بالبحر. يلا يلا، اثنين اثنين مو واحد. اعطيني شوية رصاص في ال sniper. كسر هون، drop هون على هذا الحيط. ايه كسره كسره. انزل يلا، انزل انزل، خلاص وقف. بعد شوي. قرب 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 مشان ال zone. تعال حاني. بعد شوي ايدك هيك، خليها هيك اسهل لك. انزل يا عمر، في ناس تحتك، انزل. ليش هيك رحت لحالك؟ انت قلت لي روح. قلت لك انزل لعندي. ما بتلحق تعيشني؟ لا. لا. انا جبت لك ال game لإلك بس، ها؟ هذا لإلك هذا ال game. كم kill عنده؟ holy moly، عندك kill. قاتل واحد بحاله. يلا GG يا عمر، GG يا عمر بيه. ومشانه اشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس، ها.